لأول مرة بتوعى لفكرة إنه إيه في شخص هلأ أنت كنت عم تتحدث معه وبعد لحظة مات.